مساكم طيب. لما بيكون عنا مجموع من البيانات نتيجة تصويت معين أو نتيجة عملية مسح، فإنه علينا أن نعرضها بطريقة مفهومة حتى الآخرين يفهمها. وأكثر الطرق شيوعة هي الرسوم البيانية. قد يمكن أن يكون عرض البيانات على شكل مخطط أعمدة أو مخطط دائري أو مخطط الخطوط البيانية. اليوم إن شاء الله بدرسنا هذا بدنا نتعرف على كيفية قراءة تلك الخطوط وحتى نفهمها ونعرف كيف نوصل البيانات مع بعضها لنعطي معلومة مفيدة. لدينا هون مخطط الأعمدة اللي بيشرح لنا كيفية ذهاب الطلاب أو عدد الطلاب يلي بيروحوا لمدارسهم. طبعا هون في عنا الأعمدة أطوالها مختلفة، لأنه طول العمود بيعطينا قيمة معينة عددية اللي بتشكل معنا عدد تكرار أو عدد مرات تكرار المفردة. ولما بدنا نشوف الحافلة مثلا، وسيلة الحافلة، عدد الطلاب يلي بيروحوا عن طريق الحافلة طول العمود بيعطينا 18. إذا عدد الطلاب 18 طالب. وما هي الوسيلة الأقل استخداما للذهاب إلى المدرسة؟ أقصر عمود اللي هو للذهاب عن طريق الدراجة، فمنشوف عدد الطلاب 3 طلاب. إذا جمعنا المفردات هنلاقي بيعطينا عدد المفردات الكلي يلي بيشرح عنه المخطط. فمثلا هون عنا 8 طلاب، هون 3 طلاب بيعطينا 8 زائد 3 11، هون 18 بيعطينا 29، وهون 6 فبيعطينا 35 طالب. مخطط الأعمدة ولكن الثنائي الأعمدة سمي ثنائي لأنه بيعمل مقارنة بين مجموعتين مختلفتين من البيانات. بمخططي هون عم بوضح كيف كمية هطول الأمطار يلي من السبت ليوم الثلاثاء في شهر جانوري بمدينتين مختلفتين، الشام وحلب. دمشق اللون الأخضر، حلب اللون الأزرق. فإذا كيف بدنا نقرأ الأعمدة؟ فإذا بلشنا بالسؤال في أي يوم بيكون فيه كمية هطول الأمطار لمدينة حلب أكثر ما يمكن، بنلاقي العمود الأطول في يوم الاثنين، طبعا اللون الأزرق. إذا سألنا سؤال آخر في أي يوم بيكون كمية هطول الأمطار في مدينة دمشق أقل، منتابع الأعمدة فقط باللون الأخضر، فمنلاقي الأقصر طولا يلي هو في يوم الأحد. إذا سألنا مثلا في يوم الثلاثاء قديش بيكون مدينة حلب كمية هطول الأمطار عندها، فمنتابع يوم الثلاثاء اللون الأزرق كمية هطول الأمطار عندها تقريبا بين 10 و15، بنقول تقريبا 12 ل 13. ارتفاع العمود هو بيعطينا قيمة عددية معينة بتمثل فيها قيمة المفردة. نحكي عن مخطط المدرج التكراري يلي كمان هو عبارة عن أعمدة، ولكن مميز بأنه الأعمدة هي عبارة عن مستطيلات. طبعا هون عنا عرض المستطيل أو قاعدة المستطيل بتشكلنا طول فئة، أما ارتفاعه بيعطينا عدد مرات تكرار المفردة في الفئة ذاتها. فمثلا في مخططي هون بيظهر نتائج علامات الطلاب يلي حصلوا عليها في مدرسة معينة لمادة الرياضيات وكانت العلامة النهائية من 100. فإذا حابة أقرأ هذا العمود يلي بيقول إنه عدد الطلاب اللي حصلوا على درجات من 81 إلى 100 درجة كان عددهم 10 طلاب. مثلا العمود اللي بجنبه بيكون عدد الطلاب 4 طلاب يلي حصلوا على علامة من 61 إلى 80 درجة. العمود الأقل طولا يلي هو بيمثل درجات المنخفضة من 1 درجة طبعا ل20 كان عدد الطلاب اللي حاصلين على هالدرجات طالبين. ننتقل مع بعض لمخطط الخطوط، وهو عبارة عن مجموعة من الخطوط المتصلة ببعضها مثل ما شايفين، وبيعطينا توقع للأحداث من خلال اتجاه الخط عبر الزمن. فمثلا أنا بمخطط الخطوط مثلا في مدينة حلب بدي أعرف درجات الحرارة من الصباح 6 حتى منتصف النهار 12، وبالتالي نعرف هذا الشيء عن طريق النقطة.
لنقرأ المخطط. ما هي درجة الحرارة عند مثلا الساعة 10 صباحا؟ بنلاحظ انه عند 10 صباحا عندنا درجة 8. مثلا في أي وقت بيكون فيه درجة الحرارة أعلى ما يمكن؟ طبعا أعلى ما يمكن النقطة هذيك مثلا عنا عند توقيت 12 منتصف النهار. في أي وقت بيكون عنا درجة الحرارة أقل ما يمكن؟ عنا أقل ما يمكن درجة الحرارة 2 في الوقت بيبقى فيه 6 فجرا. ننتقل لمخطط الانتشار والارتباط. هو بيعطينا ربط بين مجموعتين مختلفتين من البيانات ويفيدنا كتير في التنبؤ حسب اتجاه البيانات. فمثلا في المخطط الأول عنا ربط بين عدد الساعات المشمسة ودرجات الحرارة. بنلاحظ إنه النقاط عم تزداد كلما زادت درجة الحرارة، يعني كل ما زادت عدد الساعات المشمسة زادت درجات الحرارة، فهون الارتباط يسمى ارتباط موجب. أما في النوع الثاني من المخطط في ربط بين درجة الحرارة وكميات هطول الأمطار، فبنلاحظ أنه كميات هطول الأمطار تنقص كلما زادت درجة الحرارة، وبالتالي هون بيكون الارتباط سالب. في النوع الآخر من المخطط اللي هو الثالث يلي هو بربط بين درجات الحرارة وعدد الأسماك في البحر، ولأن النقاط بشكل عشوائي موزعة فلا يوجد ارتباط. آخر شي وصلنا له هو المخطط الدائري اللي بيعملنا مقارنة بين مجموعة من البيانات. المخطط يبين مسح ل60 شخص من الخضروات المفضلة لهم. طبعا كانت الخضروات خس وقرنبيط وخيار وكوسة، وكل خضار وكل نوع من الخضار كان له لونه المميز. فلقينا من تقسيم الدائرة الجزء الأكبر كان هو الخس، فإذا الأكثر تفضيلا من الخضار هو كان الخس، والأقل جزء ياخده من الدائرة هو كان القرنبيط، فكان أقل تفضيلا هو القرنبيط. لهون خلص درسنا عن المخططات البيانية. إن شاء الله يا رب يكون وصلت الفكرة. نلتقي مع بعض في درس قادم. سلام.